عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا إخوة وأخواتي؟ في هذا الفيديو جديد على نشرة أخبار جوية جديدة لتونس الشقيقة. في هذا الفيديو كما ترون نجد استقرار تام اليوم الاثنين في عشية يوم الاثنين. نجد استقرار تام في جميع المناطق التونسية أو في جميع الولايات التونسية. نجد أمطار خفيفة في الجنوب التونسي والشمال الجزائري. أما في يوم الثلاثاء القادم كما ترون أيضا في يوم الاثنين الثلاثاء القادم نجد أيضا استقرار تام في جميع المناطق التونسية، في جميع الولايات التونسية، في الجنوب التونسي والشرق التونسي. كما ترون في يوم الثلاثاء نجد في جميع المناطق التونسية في صباح يوم الثلاثاء وفي عشية يوم الثلاثاء وفي ليلة يوم الثلاثاء نجد استقرار تام في جميع المناطق التونسية. أما في يوم الأربعاء أيضا نفس الشيء نجد أيضا نجد أمطار في جميع المناطق التونسية، في الجنوب التونسي، في الشرق التونسي، في جميع الولايات التونسية. نجد استقرار تام. كما ترون أيضا نجد أيضا في صباح يوم الأربعاء وفي عشية يوم الأربعاء نجد استقرار تام، لكن في الساعة 18 و19 في عشية يوم الأربعاء نجد أمطار قوية وعاصفة رعدية في بعض من المناطق التونسية في الشمال التونسي التي تقع في وسط الأراضي التونسية. نجد القليل فقط من المناطق التونسية التي تحتوي على عواصف قوية وأمطار قوية. كما ترون أيضا نجد القليل فقط من المناطق التونسية التي تحتوي على أمطار قوية وعاصفة رعدية تقع في وسط الأراضي التونسية في ليلة يوم الأربعاء. أما في يوم الخميس القادم أيضا نجد استقرار تام. كما ترون نجد في السادس صباحا في يوم الخميس نجد استقرار تام في جميع المناطق التونسية، ونجد كذلك أمطار في جميع المناطق التونسية، أمطار قوية قليلة في الأمطار التونسية في الجنوب التونسي والشرق التونسي، في جميع الولايات التونسية، في جميع المناطق التونسية. نجد في عشية يوم تونس يوم الخميس نجد أيضا استقرارات في جميع المناطق التونسية وكذلك. أما في الليل أما في ليلة الخميس نجد في السواحل التونسية نجد بعض المناطق التي تقع في الشمال التونسي، نجد بعض المناطق تحتوي على أمطار قوية وعواصف رعدية قوية القليل فقط منها. أما في يوم أما في يوم الجمعة القادم أيضا نجد أيضا في صباح يوم الجمعة أيضا نجد بعض من المناطق القليل فقط من المناطق التي تقع في شمال تونس، نجد المناطق فيها عواصف رعدية وأمطار قوية. وأيضا كما ترون في السابعة صباحا نجد منطقة التي تقع في وسط الأراضي التونسية في الشمال التونسي، نجد منطقة فيها عاصفة رعدية وأمطار قوية. أيضا في العاشرة صباحا نجد أيضا مناطق تحتوي على عواصف رعدية قوية وأمطار قوية في وسط الأراضي التونسية. كما ترى أيضا في ليلة الجمعة في عشية الجمعة نجد أيضا استقرارا في جميع المناطق التونسية، أمطار متوسطة في جميع المناطق التونسية ليلة عشية الجمعة وليلة الجمعة. نذهب إلى يوم السبت المقبل. كما ترون في الساعة 4:05 ليلا في السبت القادم نجد أيضا بعض من المناطق التونسية التي تحتوي على عواصف رعدية قوية وأمطار قوية التي تقع في الجنوب التونسي على السواحل التونسية.
أيضا كما ترون نجد أيضا في الجنوب التونسي. نجد في الجنوب التونسي على بعض من المناطق نجد أيضا فيها عواصف رعدية، قوية، أمطار قوية على السادسة الثامنة صباحا في يوم السبت القادم. كما ترون أيضا نجد في 12 في الساعة 12 في السبت القادم أيضا نجد انخفاض في الأمطار والعواصف الرعدية في الجنوب التونسي. ونجد القليل فقط من المناطق الجنوبية التونسية تحتوي على أمطار وعواصف رعدية. وكما ترون في عشية يوم السبت القادم في الساعة السادسة عشر نجد أيضا القليل فقط من المناطق التي تقع في الجنوب التونسي نجد فيها عواصف رعدية وأمطار قوية على السادسة عشر في يوم السبت. كما ترون في ليلة السبت على الساعة 20 نجد استقرارا في الجنوب التونسي، في الجنوب التونسي وفي الشرق التونسي، أي في جميع الولايات التونسية نجد كثيرا من العواصف الرعدية. كما انتهت نشرتنا الجوية الإخبارية في بلد تونس الشقيق. لقد انتهى الفيديو. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات للتوصل بجديد من قناتنا، والسلام عليكم.